ما ادري شباب، بس يعني اللي سوى برنامج واتساب الحين مو حط فيه voice؟ ليش حاط voice؟ هو زينة ولا عشان نستخدمه؟ عشان نستخدمه. يعني ما تبي تكلمني تسالني وينك، اقول لك رايح الديره. فرايح الديرة بشنو؟ بسيارتي، صح؟ اكيد مو على اسعافها طاير. تدز لي جريدة تبيني اقراها، ليش يعني؟ قاعد اسوق، زين دز voice وانا اسمع وارد عليك ب voice، انتهى الموضوع. انما رد علي الو، ليش ما رديت؟ اكيد ما راح ارد، يعني الموضوع مو وايد مهم، سالفة عايه مثل وجهك. لا، وبعضهم تكتب لك قاعد اسوق، يقول لك لا ضروري الموضوع. لا حبيبي، حياتي اللي ضروري، مو موضوعك اللي ضروري، حياتي اللي ضروري. اوقف ارد عليك اذا بكتب. شفتني ما رديت، معناته هو رايح الديرة قاعد يسوق سيارته، اوصل وارد عليك، او دز voice انا اسمع. ليش ما تدزوا voice ات؟ بس بفهم، بدل ما تكتب قصة حياتك دز voice.